متتبعي قناة الحدث 24، مرحبا بكم وتنشكركم على les commentaires ديالكم، تنشكركم اللي تتجاوبوا نتوما نيت دوك الناس اللي تيديروا dislike، تتجاوبوهم نتوما نيت، تشرحوا لهم. لان كاين بعض الناس واخا كنت تنجود القران، انا هنايا تنجود غير القران، يكتبوا لي شي حاجة ما مزياناش. كاين شي ناس يكتبوا شي حاجة مزيانش على كل شيء، اللي جا اللي طلع بان لهم يكتب شي حاجة تكون مبليين ولا هذا، الله يهديهم وداك حقهم. المهم تهتموا بينا كما كان الحال. القضية اللي عندي اليوم واحد القضية شوية فيها يطرحوا فيها بزاف الاسئلة، وقضية عجيبة، وقضية عندها علاقة بالجن او بالشيطان، بالجن او بالشيطان. انا ما تعرفش شكون اللي تيديروا لنا المصائب حنا البشر، واش الجن ولا الشياطين؟ كاين الشياطين تنظن، حيت كاين شياطين الانس حسب ما تيقولوا، شياطين الجن هما تيديروا لنا المشاكل، شياطين الجن. على اين كنا واحد المرة خدامين عاديين، كان الصيف، والصيف تتكون فيه l'activité بزاف، خدمة بزاف، ماشي بحال الشتا، الشتا تتكون شوية مرفقه، الصيف تيكون فيه المشاكل. وعيطوا علينا وقالوا لنا من القنيطره غتنتقلوا للخميسات، كاين واحد المشكل في الخميسات، انتقلوا تما، شوفوا واحد السيد مقتول باش مات. عيطنا الاخوان تما باش تنقول بعطونا بعض المعطيات باش حتى حنا نوجدوا راسنا. كاودي ما عرفت باش مات هذا السيد، توفى واحد الموتة في شكل ما عرفت كيفاش مات. اجيو الصلاة على النبي نحل المشكل. وصلنا الخميسات، مشينا للكوميساريه ديال الخميسات، تستقبلنا تما، السلام عليكم، السلام اخويا، حنا الفرقة الجنائية جينا عندكم، مرحبا مرحبا، تعرفونا تنعرفوهم. فين هو السيد؟ قال لك اودي راه في مستودع الاموات، راه هزيناه، ان الطريق ماشي خليوه طايح في بلاصتو، عندنا بصح هزوه. مشينا مستودع الاموات، لقينا السيد عريان ما لابس والو، ميت عادي. واحد الجهة عنده زرقاء من وجهه من هنا، ما عرفتش كان طايح هكا، ما مجروحش، واحد الصفوريه كثيرة فيه، عام غير عادية ديك الصفوريه، بحال واكل شي مادة ولا الله اعلم. قلنا لهم يلاه كيفاش مات؟ قال لك اودي يلاه نشرحوا لكم. مشينا معاهم واحد الموطيل، ماشي اوتيل، موتيل، لان الفرق راكم تتعرفوه، والناس اللي ما تعرفوش نشرح لهم الفرق ما بين اوتيل وموتيل. l'hôtel هو اللي فيه تيكون فيه الناس، تكون فيه الماكلة، تكون فيه القهوة، تكون فيه كذا. الموتيل هو واحد البلاصة غير ديال الناس، تينزلوا الناس ينعسوا يمشيو في حالهم، ما فيش شيء ديك المزايا اللي كاينه في l'hôtel. وتيكون هاد l'hôtel ال motel تيكون خارج المدينة، على اي مشينا تما، قال لك اودي هاد السيد راه خلينا الباب مسدود تنتسناكم تجيو، هاد السيد هنا في ال deuxième étage، جا سكن هنا في ال deuxième étage، وانتم تشوفوا، وخرج من هاد السرجم. كيفاش انا خرج من هاد السرجم؟ قال لك من هاد السرجم، الناس اللي شافوه الزنقة جاي من هذاك السرجم، الناس جالسين شافوه تيغوت بوم طاح في الشارع. عرفت شكون باقي ما فهمتو شيء، غادي نشرح لكم. هاد السيد استاذ جامعي كيقرا الشريعة والاسلاميات وداك الشيء اللي عندهم، اجتماعيات وكذا وكذا، فاس، وساكن في فاس. هاد الاستاذ كان جاي في واحد الكار، جاي من اكادير وجا الخميسات، هو ينزل في داك l'hôtel، نقول l'hôtel باش ما نبقاوش نعقدوا الهضرة، داك l'hôtel تعرفوا مول l'hôtel، جا السلام عليكم، السلام بخير، كتبات هنا ياك اسيدي السلام ديالك، كي داير انت بخير، الله يحفظك بارك الله فيك. ودخل داك l'hôtel، حط حويجاتو، دابا حسب التصريح ديال السيد اللي اسس l'hôtel، قال لك اودي طلع شي sac عنده ونزل. حنا درنا واحد البحث، هاد السيد من جا من تما فاش جا وبحثنا وصلنا حتى الكار اللي جا فيه، الكار اللي جا فيه تما اللي حطو تما، لان داك الكار تيدخل الخميسات، تيجي من اكادير الخميسات وتيدخل تما الخميسات. وداك السيد من عادته كان تيجي في داك الكار وتينزل وتيركب اخر تيمشي لفاس. داك الكار كان تيجي الخميسات تيحبس. هاد السيد جا كعادته، جا في الكار، وفي الكار داخل فاش كان راكب قال داك السيد حبس، دق عليه قال لي حبس لي هنا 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 دابا دابا الله يرحم والديك هنا. قال له ودي حتى المحطة. قال لي لا هنا. قال لي هنا وسط الطريق اصاحبي، وديما تدير لنا هكا حتى المحطة. وقال هو داك الشيفور قال داك ال agresseur قال له صاحبي بقاش دير لي بنادم، تركب لي بنادم، بقى يوقف لي هنا هنا directement المحطة، تقول لي المحطة، حيت الشيفور قال له حبس بركة، ولا خرج حتى عند الشيفور تضرب على كتافو عافاك وحبس لي هنا. هذه الهضرة في البحث ديالنا اللي قال لنا الشيفور اللي تعرفنا عليه من بعد ومشينا تنسولوا عليه في المحطة وقالنا هذا الكلام هذا. قال لك اسيدي راه جا معايا داك السيد كيفاش كيفاش كيفاش. هذاك السيد من مشى هبط تما في ديك الشارع، دخل كما قلنا l'hôtel، حط الصويك ديالو وخرج. خرج، احنا غنتبعوه دابا في البحث، حنا غنتبعوه. هبط تيمشي ديما عند واحد الجزار، ومشى عند داك الجزار حسب واحد السيد قال لك اودي هذاك السيد راه تنعرفو، راه ديما تيجي عند الجزار. سولنا داك الحوانات، سولنا الناس اللي مقابلين مع l'hôtel، سولنا شنو واقع هادشي. مشى عند واحد الجزار، قال الجزار اعطيني 7 ديال les côtelettes. شاف واحد الخروف قال اعطيني 7 ديال les côtelettes عافاك من هاد الجهة، غير قطع لي انا نخلص، قلت حاجة زايدة نخلصها لك، ولكن الله يرحم والديك انا راه مريض وعندي واحد المرض ديال القلب، راه لا قصت الملحة نموت، الله يرحم والديك. السيد ناض غسل يدو، غسل داك الموس باش ما فيهش ملحة، ودوز هذيك الطابله تيغسلها بهذا، قال لها انت ما كاين لا ملحة لا والو. قطع هذا وجبد لي 7 les côtelettes، في الاخر تيوريه شوف شوف قطع من تما هكاك، هذيك زيد الاخرى زيد الاخرى زيد الاخرى. هذاك الجزار مولف مع تيدير داكشي، قال له عارف قايدته ولكن ما تيشويش داكشي. حيد من عند الجزار مشى عند واحد العطار قريب للجزار، شرا واحد المجمر صغير، شرا واحد الباكيه ديال الفاخر ودخل في حالته. عندنا داك l'hôtel الجامع زول في هاد القضية وقدامه حوانت، وكان من خلال البحث ديال البوليس ديال اللي وصلنا عندهم ديال الخميسات والبحث ديالنا لقيناهم وراونا الطرقان، راه داز من هنا ومشى من هنا وكذا وكذا. وطلع عند داك البيت ديالو، وطلع عند داك البيت ديالو وحيد حويجاتو كاملين وحطهم على واحد الكرسي بحال هذا، امين، وبقى عريان. ارجعوا للبيت. هذا البيت كيفاش داير؟ هذا البيت تقريبا بحال هذا الاستوديو، نتوما تشوفوا الاستوديو دابا صغير، عنده شي 10 متر مربع وداك الشيء. تعرفوا البيوت ديال الاوتيلات صار فيه واحد الطابله صغيرة مدورة، فيه جوج كراسة، فيه واحد الناموسيه هنايا، ناموسيه ديال جوج، الشيء اللي فيه. وفيه واحد لافابو هنا صغير، ما فيش مرحاض، مرحاض برا. هذا عنده واحد الشرجم عالي، داك الشرجم تيتحل بسلسلة، عرفتي دوك تيديروا سلسلة تيديروا معاه تيحلوهم عالي باش يوصلوا ليه، تيديروا واحد السلسلة تتحل طق وتتحل، تتحل ديك السويقه وتتحل. الشرجم صغير كاين هو اللي عند هذا البيت هذا، صلاة النبي. وكاين واحد الشرجم هنا كبير، ولكن تيشوف في واحد الجردة كبير حتى هو بحال هذاك، كبر منه، يشوف هاد الجردة هادي. هاد السيد تعرى وجلس، شنو حط في الطابلة ديالو اللي حط فوق الطابلة اللي لقاو البوليس وخلاو حتى جينا شفناهم، حط واحد القريعة صغيرة نصف هادي فيها الدم، عامرة بالدم. وهذاك الدم من بعد البحث ومن بعد تقلبناه وشفناه ديال الإنسان، الدم ديال الإنسان. الدم يقد يلقاه فيما بغى ديال الإنسان، clinique ولا كذا ولا هذا ولا الله أعلم، الدم ديال الإنسان. وواحد الزلافة فيها الزعفران، شعرة. زلافه فيها الزعفران شعره. وفوق ديك الطابله حاط واحد، كاتب واحد الجدول، دوك الجداول ديال الفقهاء، ومصوب دوك les côtelettes اللي شرا، مصوبهم دوك الضلوع الحولي، مصوبهم بحال شي نجمه قادين، بحال شي نجمه ديال 8 د الريوس ولا ديال 7 د الريوس، نجمه مصوبهم، حطهم فوق داك الحجاب محطوطين. وقلنا القرعة ديال الدم، وقلنا هذا، وواحد الدوايه اللي فيها الدوايه، داك الدوايه ما تعرفوها شي الولاد ديال اليوم. حنا بكري كنا في الجامع تنكتبوا بالدوايه. الدوايه ما كانش فيها l'encre، المداد، كان فيها واحد المداد تيتصاوب بالصوف ديال الحواله، تيحرقوا داك الصوف وتيخدموه الفخار باش تيولي الفقيه ديال الجامع، تيولي تنكتبوا به في اللواح اسود اللون، تيكتب بالقلم. ولقينا تما قلم فوق ديك الدوايه، قلم ديال القصب. ولكن ما هو غريب، لقينا واحد الديد ديال الدري صغير. داك الدري صغير حسب الطبيب ديال التشريح وداك الشيء، قال لك هاد الدري يكون عنده 7 سنين، يد ديال العظام، يد وهي عظام squelettique عظام، ولكن ديك اليد خدم بها بزاف الله اعلم، لان هنا هاد الصباع هادو بحال هكا تيشد يد وتيشد فوق اليد، فيها مداد بزاف، فيها الزعفران، دوزات ديك اليد، دوك العظام ولاو كحلين، يمكن كتابه خدم بها بزاف ديك اليد هذيك ديال الانسان حاطه تما. نعاودو اش غنقولو، هاد السيد هذا دخل تما وحيد حويجاتو وحط داك الدم الانسان وحط هذاك الشيء، ولكن داك المجمر اللي كان عنده لقينا بجنبو شي بخور، داير شي بخور، باقا ديك الريحة تما ديال البخور، شي بخور بحال ديك التفوسيخه بحال هكاك حسب الريحة اللي شفنا. ومخلط داك البخور، شفناه في واحد الكاغيط باقي تما، داك البخور مخلط، ولكن داك البخور ديرو في واحد الكاغيط وديرو في واحد الجلدة، يمكن ديك الجلدة خاصة داك البخور، جلده مسدود عليها. شفنا داكشي باقي محطوط، خلاو البوليس محطوط حتى جينا حنايا، لان حنا من تعيطونا تنطلبوا منهم وتنقول لهم ديما عافاك خليو الامور حتى نوصلوا، خليو الامور حتى نوصلوا. اذا الجثة اللي داوها la morgue، تنقول لهم خليو الامور تنجيو. لقينا الامور كيما جينا، داك المجمر اللي فيها البخور وديك الجديدة فيها واحد الكاغيط فيها عامر بالبخور استعملها، كاين ريحه البخور، وديك اليد محطوطة، ديك اليد العظام محطوطة، وداك الدم محطوط. اذا كان تيدير شي جدول خطير، انا ما تعرفش بالجداول، ولكن شي جدول خطير كان تيدير. وواحد الوقت خرج من الشرجم، خرج طويل، خصو يخرج طويل، ما خصوش يخرج ديال حتى هكا، ما غيخرج الا دار غير ها ما غيخرج حسب العبارة، يمكن خرج ديال ها وخرج تيغوت. وشوفوا خرج من الشرجم وداز فوق الحوات، الحانوت راه تيكون خارجه منه داك الدراقه ديال الحانوت ديال الشمس، خرج فوق الحوانت وطاح في الشارع. ما يمكنش خص شي آلة كبيرة، باش نقول لك شي آلة ديال الضغط كبيرة بالزيت ولا بالماء، تكون قوية، اللي يركب فيها وتدفعو. ثاني نقول بغى يصوتي بوحدو، كي غيدير؟ غيصيطو بوحدو، كي غيدير؟ غادي يدير شي سلوم، يدير سلوم ويخرج من تما، فين غيوقف؟ برا ما كاين فين يوقف. غيلقى فين يوقف، يفرض مثلا وقف فوق شي حاجة غادي ينقز، فوقاش فين غيجي؟ غينقز 1 متر 2 متر، ولكن باش تنقز انت تطيح في الطريق عليا ما يمكنش. حنا راسنا داخ، شفنا عرفنا بان هادشي ماشي عادي، واتفقنا حنا كنا بانه ماشي عادي. شكون اللي عنده ما يقول؟ ما كاين اخويا، على حسب هادشي هاد السيد راه ضربو جن ولا ضربو شي شيطان ولا ما عرفت. احنا جاي الهضرة، شكون هو هاد السيد؟ تعطات التعليمات باش ننتقلوا لمدينة فاس، الدار ديالو، نخبروا مراتو وناخذوا معلومات على مراتو. مشينا لفاس، لقينا ساكن في واحد الفيلا. خرجت عندنا واحد المرأة، امرأة أنيقة، امرأة معقولة، امرأة مثقفة، خرجت. وقلنا لها ودي الله يكثر خيرك، الله يعظم راجلك، الله يعظم اجرك، راجلك راه مات. قالت لي راه جاني التليفون. شكون اللي عيط عليك؟ قالت لك البوليس ديال الخميسات عيطوا عليك، عيطوا عليا، خبروك، خبروني. Bon، كان الدراري لقاو التليفون تما، عنده شي رقم التليفون، استعملوه بحقهم علموه. لقينا عندها شي عيلات داخل جالسين بحال مجموعة عائلتها، وديك المراة صفراء، واحد البنية صغيرة تتبكي، واحد البنت كبيرة تتبكي. يلا ساقوا الخبار، يلا يمكن عاد غيجيو الناس، يمكن، ولكن كاين شي وحدين داخلين علماتهم هي حاضرين في الدار. قلنا شنو يمكن ننزلوا نجلسوا معاك بوحدنا ونهضروا؟ قالت لك مرحبا. قلنا راجلك شنو تيدير؟ قالت لنا راجلي استاذ جامعي. راجلك تيمشي لاكادير علاش؟ قالت لك سيدي راجلي وارد شي حاجة ديال البركة من عند باه، وتيمشي لواحد الزاوية حدا 44، وديك الزاوية تما قرا القران وقرا الشريعة وقرا داكشي فاش كان صغير قبل ما يتزوج بيا، وتيمشي ديك الزاوية، وديك الزاوية تيكلفوه بعض المهام. شنو هما هاد المهام؟ الا كان شي واحد مريض ولا هذا تيصيفطوه ليه، تيصيفطوه الا كان شي واحد مريض، تيداوي سيدي بالقران وكذا وكذا وكذا. هادشي اللي فراسك انت، هادشي اللي فراسي يا سيدي. درنا لها محضر تما في الدار، محضر بالستيلو عادي، محضر. خبرناها بداكشي، قلنا لها ودي الا بغيتي تجيبي الراجل ديالك خصك تجي الخميسات وتاخدي القضاء، حنا صوبنا المسائل مع سيد وكيل الملك غيسلمك الجثة، حنا نكملوا البحث ديالنا. خبرنا المسؤولين ديالنا، خبرنا الاداره، وقال لك اودي لابد من انتقال الزاوية اللي قالت لنا ديك المراة، ديك الزاوية اللي درس فيها وقرا فيها وتعلم فيها هذا، باش نعرفوا هاد المراة تقول لنا بانه تيمشي الزاوية تيكلفوه ما تيكلفوه، نشوفوا شنو كاين. انتقلنا النواحي ديال 44 تما، ذاك حلا والطريق طويلة وبعيده، ومشينا لواحد الزاوية تما. ودوك الزاويات اول مرة شفت انا دوك الزاويات، عمري ما شفتهم. دراري كبار تيقراو باللواح، رجال شادين اللواح تيقراو على ديرة. وقلت انا دابا حنا كنا في الجامع صغار تنقراو، الا كاع نقدو تنخرجوا ديك التخريجه، ديك 60 حزب اللي يقراو الدراري 60 حزب تنقراو. مثلا انا ما درتش 60 حزب في الجامع لان قريت ومن بعد دخلت للمدرسة، ما عرفت فين وصلت، لسبيح ولا ما عرفت فين وصلت. والدراري كان تنشوف رجال كبار تيقراو، الدراري كبار des jeunes تيقراو. وجلسنا مع واحد الفقيه، وجلسنا معاه هو المسؤول هذيك الزاويه، هو الامام ديالها والرئيس ديالها وداك الشيء. هضرنا مع راجل كبير عنده لحية، فقيه محترم تيحترموه دوك الدراري، تيبوسوا له يديه هما كثار. وهنا الزاوية شي تيقرا في هذا البيت، شي في هذا البيت، الدراري الصغار هادو كبار. وقلنا لها ودي حنا راه جينا حنا من الامن، ها شنو كاين، ها شنو كاين، ها شنو كاين. قال لنا ودي، قلت لك ودي الفقيه، هاد الدراري دابا هادو واش تيقراو شفتهم كبار؟ قال لي ودي انا ما تنقراش غير القران، تنقراو القران، تنقراو الشريعة، تنقراو تيقراو القران، تيقراو الشريعة، تيقراو باش يداوي امراض. قال لي الامراض ديال الحال، تيجي الانسان شي حاله خاصة، قال لك تنداويه بالقران، تنداويه بهذا، تنداويو الناس اللي تنديروا لهم مثلا اللي تسحروا وتعرضوا للسحر، تندفعوهم هنا وتنديروا تنديروا تنديروا. قلنا لها ودي هذا السيد هذا عرفتيه؟ حنا خدينا واحد التصويره من دارو. قال لك هي عرفتو، كان عندنا هذا السيد وهاد الناس اللي تيتعاملوا معنا وتيخدموا معنا وتخرجوا من عندنا. شنو تيدير هذا السيد هذا؟ قال لك سيدي حنا تيجيو بعض الناس عندنا هنا، تقول لك اودي عندي واحد البنت مسكونة ولا عندها سحر ولا تعرضت لشي حاجة. هادو راه ماشي دوك الفقهاء ديال دوك الخرباقين اللي تيدوروا في المدينة، هادو لا، فقهاء ديال القران، الناس محترمين عارفين اش تيديروا. هادو ماشي تيسحروا لوحده يبقى يبغي وحده، ولا واحد يبغي واحد، ولا واحد يضر واحد، لا تيسحروا هادو. هادو تيكتبوا ماشي السحاره. وهنا نفكر الناس كانوا بكري عندنا هنا في المدن، دابا كاين في البوادي وفي الجبال ناس كبار، الفقيه ديال الجامع بكري، الفقيه تيقرا القران في الجامع، راه ماشي كان تيقرا غير القران، كان تيقرا القران وتيصلي بالناس. تعلم الدراري القران، تيصلي بالناس، وكان تيخيط جلال، تعرفوهم، كان تيخيط الجلال وكان تيداوي. كان مرض شي واحد في شي دار، واحد تيمرض في الدار كان تيجيبوه. ما كناش غير تنمرضوا تاكل سيروا عيطوا للطبيب، الو الطبيب. شكون اللي كان كيعرف شي طبيب؟ قليل اللي عندهم فلوس يمشي عند الطبيب، ولا حتى تاكل واحد خلا ضربوه شي تهريسه، حتى التهريسه كدير لنا الجبار، كان كاع تمشيو عند الطبيب. كان تيجيبوا الفقيه، ولا عقلتو الناس اللي في العمر ديالي، كان تيجي الفقيه وتيجيب داك الكاغيط الزرق اللي كان في قلب السكر، كلشي كان تيجيب، وتيجيب واحد الزلافه وتيجلس تحت القران وتيبدا وداك الكتاب ديال الجداول ديال هذا، وتيخرج داك تيقول لك تيدير واحد كما تنقولوا تيطلع المرض اللي عندك، تيبقى يكتب يكتب يكتب، تيقول المراه ودكم عنده، وتيكتب في الزلافه وتيشربوا لنا ديك المياه ديال الزلافه اللي في هذيك الصباح، تعلقنا واحد الكتاب تقول هذا 7 ايام نديرو هنا ويولي لاباس، وكنا تنوليو لاباس. هذاك الشيء ما بقاش للاسف، ولكن باقي في البوادي والقرى، باقي دابا شي دري تيغوت في الليل، تيقفز في الليل، تيديو عند شي فقهاء اللي هما فقهاء شيبانيين ناس القران، تيكتبوا ليه وتيولي الدري لاباس. هاد الفقهاء تما، هاد الناس هادو تيتعلموا بحالهم، تيتعلموا في دوك الزوايا، وتيتخرجوا منهم العدول، وتيتخرجوا منهم بزاف ديال الحوايج. داك الجامع اللي قال داك الفقيه، قالنا الخدمة ديالهم تيتخرجوا بزاف ديال الناس، بزاف المهن، ائمة ديال والناس تيخدموا في الاوقاف، تيتخرجوا من دوك المساجد ودوك الزوايا باقي الان. وقلنا ودي هاد السيد هادشي اللي عاودتو ليا داك الفقيه، قلتو لي عنده يد ديال العظام، وعنده يد ديال كذا، وعنده يد ديال كذا. حنا سيدي هنا تنقرا القران وتنعالجوا الناس بما هو رباني. شو الكلمة اللي قلنا؟ بما هو رباني. ولكن عندنا بعض التلاميذ هنايا، عندنا الكتب هنا كثار، وتيدخلوا في الجداول وتيمشيو لما هو شيطاني. ما معنى ما هو شيطاني؟ تيمشيو داك السحور وتيمشيو يخلقوا الدخل ويسحروا لهاد المراة وهذا، هما تلقاو دابا دايرين في المدن تيخدموا الشيطاني. ما هو شيطاني؟ بقى يبغيها بقى يبغيه، تيمشيو داكشي. حنا ما عليهم هذا داكشي هذا، ولكن تيدوزوا لبعضياتهم شي مع شي. تعرف واحد الجدول درتيه ديال كذا كذا، واحد الجدول درتيه ما هو شيطاني. وهذا السيد بلا خبارنا مشى ما هو شيطاني، ولما مشى لما هو شيطاني ارتكب غلطا، ارتكب غلط في ذاك الجدول، ارتكب غلطا، ومن الوقت عطاوه دوك الشياطين اللي خدامين معاه انقلبوا عليه لانه دار غلطه، وهزوه ورموه وحطوه زوطوه ميت في الشارع هو تيغوت. حيت الناس اللي الشهود، واحد تيقول لك سيدي انا كنت نسالي صباطي، سمعت غوته هزيت عيني تيبان لي راجل خارج طاح في الشانطي. هذا تيقول ديك تنشطو قدام الحانوت، سمعت غوته هضرت طاح مول الطوموبيل كان غادي طاح قدام الفرانيت. ديك القوة اللي كانت قوة كبيرة. رجعنا بداك التقرير ديالنا وداك الشيء اللي جمعنا بالمعلومات، وجمعنا الادارة العامة الوطني، ودخلنا وجلسنا معنا السي فابو في هادشي هذا. قال لك اودي ما يجيكمش هادشي عجب، واخا صيفطناكم ديروا البحث ما يجيكمش عجب، راه عندنا دواسه هنايا كاينين في les archives ديالنا، ديور تيضربوا بالحجر، بقاو يشيروا عليهم بالحجر في الليل الشياطين، ديور تيبقاو يشعلوا فيهم العافية، بحال شفنا بعض البرامج، واحد البرامج راهم دازوا دار تيشعل فيها العافية من لهنا من لهنا، ديور تيوقع فيهم حوايج، بنادم تيمسهم الجن تيدير شي حركات غريبة وداك الشيء. هادشي عادي، هادشي عادي، هادشي حنا خلقنا الله حنا وخلق الله الجن، ولكن حنا بيننا وبين الجن حنا كاين واحد الحاجز، لان الله سبحانه وتعالى تيقول، اسمحوا لي واخا ما حافظتش القران بزاف، ولا يكلمونكم الا من وراء حجاب. بيننا وبينهم واحد الحجاب، ما تيجوش عندنا en face، تيكلمونا حنا بيننا وبينهم غطاء، ما تيبانوش لينا، ما تنبانوش ليهم، يمكن ما تنبانوش ليهم وما تيبانوش لينا، ولكن كاينين في الافعال ديالهم، كاين بعض الحوايج تيديروها، كاين بعض الناس يشدهم المس بالجن، كاين بعض الناس مساكن تيطيحوا بلا رياح، كاين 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 بزاف. اذا كاينوا موجودين. ونزيدكم واحد البونيس، واحد القصة صغيرة وقعت لنا واحد النهار. واحد النهار كنا خدامين وكان الليل وكانت الشتاء، وكنا دايزين حدا بلاصة الخيل، فين كاين الخيل، تعرفين الخيل فين تيلعبوا داك الملعب ديال الخيل كونيترا، تعرف حدا الغابة، حدا الشجر، حدا الظلمة، حدا كذا كذا. حنا دايزين شفنا واحد البنت. ديال في الحفيانه، ولابسه واحد ال mini-jupe بحال ديال التنس، وغاده وطلقه شعرها، وبنت حسناء، حسناء والله العظيم جميله، وغاده وحفيانه، وتابعنا واحد ثلاثة الدراري كيطبسوا بها. هي غاده تضحك وغاده تدير cap، هما غاديين مع الحيط الحيط، زعما بحال هذوك الولاد بغاو يقربوا يعزلوها ما تمشي الظلمة ويشدوها يغتصبوها ولا ما عرفت. شافوا الطوموبيل دبوس، هربوا دوك الدراري. حنا وقفنا عليها. السلام عليكم. السلام. حنا خمسة في الطوموبيل خدامين، une brigade خدامه في الليل، شي 3 الصباح ولا. وقفنا عليها. السلام عليكم، فين غادا؟ وهي تضحك، كا كا، غادا تنتسارى. شنو؟ كا تضحك. وانا لا تنهضر معاك، انا تضحكي. مالكم؟ اشنو كاين؟ كاف تضحك. انا غادا تبغي نمشي تنشدو. اجي لهنا، اجي لهنا، وانت حفيانه، اجي لهنا. هذاك هي شوية حمقى، ولكن ما خصناش نخليهم يطلقوا في الليل. بغينا نطلعوا على الطوموبيل، اه والله ما طلعناها، والله ما طلعناها. عرفتي راه صحابي اللي كانوا معايا ربما تيسمعوني دابا. تنهزوا لي هدي، تشدينا بهدي، تنهزوا بهدي، وكل مرة تضرب واحد. ضربت واحد الدري لعينو، ضربته ضرب بقى شاد فيها لعينو. انا ضربتني لهنا، ضربتني هنا لفمي بزاف، عرفتي خصني الدم فمي. تنهزوها تنطيحوها، الله تتركنا تضربنا، وحنا باش نركبوها في الطوموبيل البوليس ولا محلول، تدفعنا كامل وتعاود تسد الباب ونعاودو نحلو حنا ذاك الباب، وبغينا نطلعوها مصيبة كحلة. قال لك واحد الدري، قال لنا شوف شوف الله يرحم باك، عيطوا les pompiers، عيطوا les pompiers يديروا هذيك الشبكة ولا براسهم معاه. هذا مضروب، هذا ضربه هنا، ضربه هنا. بقينا محاصرينها، فين غادا؟ وقفي وقفي. عيطنا les pompiers، جاو les pompiers، وتما les pompiers بسعدهم حار، هما جايين جوج ديال البامبيه في واحد الجيب جايين بها ديال داك ال casque ديال inox ديال واحد السماطي، وجاو. السلام عليكم. السلام، اش كاين الاخ؟ من المودي هزوا هاد البنت هادي. دوك سيارة الاسعاف ديال البامبيه يعني هزوها، حيت هما تيهزوا الحماق وداكشي، هما يحلوا معاونين بصح حنا ما قدينا والو. وتقول شافوا عاونونا شوية وتتفرجوا فينا حشومه. تنبغيو نشدوها، قربنا ديك البنت، والله ما طلعناها في الطوموبيل. واحد القوة خارقه، حنا خمسة وجوج بامبيه، قوة خارقه، ما يمكنش. وتضحك وتتشير، وحنا ولينا خايفين منها. تنشدوها تتهجم علينا، وما يمكنش بنت سبعة الناس. وهي توقف واحد الطوموبيل مرسيدس باقي على كحلة، شافتنا ودارت ورجعت بالجهد، وما يعطوا منا ثلاثة العيالات وواحد جوج رجال. هاد سيدي سير الله يرحمك، بنتنا بنتنا هادي. وتجي واحد المرة قالت لها: ها مالك يا بنتي خرجتي؟ مالك؟ تدينا تضحى بنتي اجي. شدتها من يديها وبقات غاده بها للطوموبيل، طلعتها. حنا قلنا لهم الطوموبيل سامك مخرج قاد ديالك الله يرحم والديك، شنو تجيكم هاد البنت؟ تبعنا خويا الكوميساريه. هزوها تبعنا للكوميساريه، هبطوا البنت، هي هبطت بالطوموبيل طلعت معنا للكوميساريه. واحد البوليسي كان تيكتب، ما عرفتش تيكتب، دفعاتو وتطرم هذاك البوليسي. قال سيدي ردوها للطوموبيل، ردوها للطوموبيل، ردوها. ولكن البوليسي ما صاب معاه، بعد ما دفعناش اش بغات تكون، بغا يدابز، عرفتي اش غدابز. حنا قرطنا ريح الارض. رجعوها للطوموبيل، هما رجعوها للطوموبيل. قالت لنا ما سيدي اجي الله يرحم والديكم نشرح لكم، انا بنتي مسكونة واجيو تشوفوا. جات للطوموبيل وهزت لها حوايجها هنا، هزت لها عراتها، لابسه هي الشورت ديالها لابسه، وهنا كحلة واحد الدواره كحلة عندها هنا. قلنا شنو هي هذه؟ كانت كندير السلسلة سيدي، السلسلة باش تربطوها قطعتها، رابطينها بسلسلة في الدار. راه ما خلينا فين دينا هاد البنت الغازي سميت الحمى خدا خوها لفرنسا، ما عندها حتى شي حل. هاد البنت هذه مسكونة بجن، تهضر باللغات كاملين، تهضر فرنساويه وتهضر بالعربية وتهضر. قلنا ما عطونا غير سميتها، هاد البنت هادي سميتها فلانه فلان. جات داتها امها، جا المعلم دخل الشاب، السلام عليكم. عيطنا ليه من الدار، اش كاين؟ قلنا ليه هادي اش كاين ما كاين، ورينا كذا. bon قال لك طلع البنت تمشي في حالتها، مشات البنت في حالتها. والنكته اللي كاينه هنا، انا مضروب في عيني، انا مضروب هنا، هذاك كان مضروب في عينه، واحد الدري مضروب في كتافه، ضربه مزيان بقى شاد في كتافه وداك الشيء. قلنا له الشاف دابا راه ديال accident service، احنا راه واكلين، انا مضروب شوية الاخر عينه كي ولا الزرقاره. قلنا دخلناكم بالله، دابا انتم اش غنقول لهم انا في الصباح؟ نقول لهم رديتكم السبيطار، درتكم شهادة طبية وما غتخدموش. نقول لهم واحد الرباعه فيها خمسة ديال البوليس وجوج بامبيه سرقتهم بنت. ايوا هادي غنقول لهم انا حشومه، انا نقول لهم سرقاتكم هذه البنت هذه وكذا وكذا. قلنا بدات تكون معانا. علاش قلت لكم هذه الهضرة هذه؟ قلت لكم اقسم بالله ما قدينا نطلعوا ديك البنت، ديك القوة خارقة ولكن ماشي قوة عاديه، داكشي اللي فيها مجهد مجهد بزاف. علاش جبدنا هاد الهضره؟ جبدنا على هاد السيد اللي خرجوه من الشرجم وتزاوت. والمسطره راها باقا وكاينه، هاد المسطره ديالو خرج من الشرجم. وكاين قضايا وقعوا كما قلت لكم، ديور تحرقوا، حجر تيطيح على ناس، الدري تيبقى يتعوج كذا كذا كاين. ولكن ما بقاش ندخل، بقيت ندخل لكم انا كيفاش توقع وكيفاش هذا. هادشي يعلمه الله، وهادشي والناس اللي عندهم خبره في هادشي هذا، اللي عندهم خبره في المسائل الجن والمس وكذا وكذا وكذا. mais هادشي كاين وموجود، والله سبحانه وتعالى تيقول بان هادشي كاين، كاين الجن وكاين الشياطين، واش تيديروا واش تيفعلوا، راه تيذكرهم الله في القران. هاد القصة هذه بغيت نقولها لكم، من ان كاين قضايا اللي تيخدموها البوليس بحال هادشي هذا. احنا دابا خدمنا قضية عندها علاقة بالشيطان او بالجن، ولكن ما خرجنا والو في الاخر. حنايا شكون اللي غنتهمو؟ شكون اللي رمى داك السيد؟ نقلبوا على الجنون، نتصنتوا لهم، نقدموا المحكمه، ما يمكن شيء. ونبقى ديما نقول لكم دابا والله يحفظنا ويحفظكم من المس ومن الجن ومن الشياطين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، لان الاخوان تيقول لي ما بقاش تقول بركاته، يقول بركاته، عندهم واو العطف، رحمه الله تعالى وبركاته.